اختتمت في العاصمة الباكستانية إسلام آباد أعمال المؤتمر العالمي رسالة الإسلام في دورته الرابعة الذي نظمه مجلس علماء باكستان بمشاركة وفود من 10 دول إسلامية وعربية. وقد أصدر المشاركون عددا من التوصيات أشادوا فيها بجهود المملكة في خدمة الإسلام والمسلمين ورعاية الحرمين الشريفين والحجاج والمعتمرين ونشر سماحة الدين وعلوم القرآن والسنة والوسطية والاعتدال. وسط إشادة كبيرة بالدور الريادي الذي تؤديه المملكة العربية السعودية بقيادة خادم الحرمين الشريفين وسمو ولي العهد، اختتم المؤتمر العالمي رسالة الإسلام أعماله في العاصمة الباكستانية إسلام آباد. نشيد بحكمة وقيادة سيد خادم الحرمين الشريفين الملك سلمان وسمو ولي العهد الأمير محمد بن سلمان في دعم الأمن والاستقرار الإقليمي والعالمي وخدمة الإسلام والمسلمين والعناية بالحرمين الشريفين ونشر الدين وعلوم القرآن والسنة والوسطية والاعتدال ودفاعها عن قضايا الأمة وعلى رأسها القضية الفلسطينية ونصرة الشعب اليمني. وأكد المؤتمر ضمن توصياته على أهمية دور العلماء لتعزيز التسامح بين شعوب العالم والتحذير من العنف والتطرف والانحراف والتشدد المتعارض مع سماحة الإسلام. الإسلام دين الأمن والسلام ويعلمنا المساواة والأخوة والتسامح الديني والاجتماعي، ونرفض رفضا تاما لأي مؤامرة تهدف إلى إقران الإرهاب والتطرف والعنف بالإسلام. هذا واستنكر المؤتمر الحوادث الإرهابية والاعتداء على الأبرياء، وأشاد بموقف حكومة نيوزيلندا في تعاملها الإنساني مع المسلمين بعد حادث الهجوم على المسجدين. اختتم المشاركون أعمال المؤتمر مجددين الشكر